وينه ما بقى. منين نامت بالثلج؟ وين منين نامت بالثلج؟ مرحبا، شلونكم؟ اخباركم؟ شلونكم؟ جيناكم فيديو جديد. طبعا اليوم فيديو vlog صغير بالثلج. تعالوا شوفوا ويانا الثلج والبرد الزين، خليكم ويانا. البرد البرد البرد، ما اقول لكم شنو شعور البرد. مثل دود. شوفوا المنظر، شوفوا حبايب المنظر. طبعا المنظر فد شي روعة، ثلج ماشي، المنظر بيجنن، ما اقول لكم شنو. البرد الزين، بس الشمس تطلع. نسوي لكم رجل ثلجي، خليكم ويانا نسوي لكم رجل ثلجي. هنا نسوي الرجل الثلجي. شلون البرد؟ بلف. شلونكم حبايب، شو اخباركم؟ نشوف، خليكم ويا رجل الثلجي. الاجواء غير شكل، اجواء بتجنن بعد شمس، احلى شي ثلج وشمس، بس والله البرد مو طبيعي. باعوا شمس وثلج. على فكرة اللي يندل اللي بتركيا يعرفها وين احنا، وين يعني. شوفوا وين احنا، احنا منطقة اسمها ششلي اسنتبه سكاية سكا سكاية سكا سكاية حكاية سكا. ها هاي المنطقة بيها القنصلية السفارة العراقية. جينا نسوي الجوازات، جد الجوازات. هاي هنا بهذا الشارع. طبعا لازم تجون انتم قبل 12 اللي عنده تجديد جواز، تلف، بدل ضايع، اللي عنده وكالات ما اعرف شنو، وكالة عامة، وكالة خاصة، شهادة حياة، استئناف، كل هذا يعني يلغي الوكالة، كل هاي هنا يقدم بالسفارة. وهنا هاي السفارة ششلي. خلاص بقى، شو ما ادري شلون صار هذا، شو مرعب. كذا هي جمدت ما اقدر. بس قبل 12 لازم تسلمون المعاملة، مو؟ إي. قبل 12 لازم ب 12 بعد يوقفون بعد ما يستلمون. بالوحدة بعد ما يستلمون أي معاملة. شوفوا شوفوا، هذا مو رجل ثلجي، هذا جبل ثلجي. هذا جبل ثلجي. خليكم ويانا، خلينا نشوف نهاية الثلجي. والعالم. شلون البرد يمك؟ ما اقول لك شنو البرد صار. هذا الرجل الثلجي مال عبد الله، أول مرة أشوفه بحياتي رجل ثلجي. انا اسوي له خشب. وي شو هذا رجل ثلجي؟ أنت متأكد هذا رجل ثلجي؟ لا هذا انسان فضائي. لك لا لا بيوصل، لا بيوصل. حسن شوي. سوي له دينات. لا لا كافي كافي كافي، بيكفي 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 نسوي له دينات. بيكفي. شوف ايش راح اسوي، بيكفي. وين هذا الخشم؟ شوفوا اذا تشوفون الخشم، عبد الله شفت الخشم مالته؟ هو هذا رجل ثلج، انت مش عارفك؟ ما ايش راح اسوي؟ فلشت لك اياه. لا لا لا، مو خاشقة، مو خاشقة السوقع، مو خاشقة. لا عاد بشرفك هو هذا رجل ثلجي. واقف على ضربة الراس. لا مو براسه. تشوفون حبايب انا اسوي صغير، هو يسوي لي شيء كبير. شوفوا راح لا شوفوا ايش قدوته، شوفوا ايش قدوته. زغرتها والله ما اجيب عدله، ما اجيب. ما اعرف. شوفوا حبايب، شوفوا شوفوا ايش دا يسوي بيه. انا اسوي له برجل الثلجي مالته مجمع، عبالي صدق مسوي رجل ثلجي. هو هذا رجل ثلجي، هو هذا رجل ثلجي هذا. سوي لي واحد بس. يسوي لي رجل ثلجي. وين ما بقى. منين نامت بالثلج؟ ما منين نامت بالثلج؟ نامت برد برد برد، هي جمدت. والله ايش قد حلو با، ايش قد حلو. بعدين صارت حمراء. يمين بس بشرفك لا توقعني. لا ما وقعت. تعال. ما اقول لكم البرد بعدين واي واي واي، دم صارت دم، برد مو طبيعي. بس احنا كل سنة ننتظره حتى نلعب بيه. راح عبد الله مصر اليوم يسوي رجل ثلجي، مصر. مدى ينجح بيدك يا اخي؟ عوفه. شوف شوف شوف، هذا نحتفل بعيد الحب بالثلج، عيد الزلق. هاي شنو هذا؟ ماكو شيء طالع. يلا حبايب خليكم ويانا ونشوف ابو سيوف ايش راح يسوي. طبعا والله جمدنا جمدنا، جمد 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 مو طبيعي. بعد سيارات، بعد اخلي لكم الكاميرا، بعد سيارات صاير عليهم تل مال الثلج. هو بلش يموع، شوفوا دا ينزل، الشمس تطلع. هذا شنو؟ بني هذا شنو هذا؟ مصر عبد الله اليوم صح؟ طبعا من هنا لما تصعدون انتوا شوفون الثلج هذا يمشي ويوقع، والله يزحلق. مو؟ مصر مصر، خلينا نشوف راح يسوي مرة هالمرة ولا ما راح يسوي؟ راح يسوي لو لا؟ جد؟ شو راح يصير عبد الله؟ صبر صبر طفلتي، هو بده يسوي رجل ثلجي، انا راح اسوي راسي الثلج براسه. ما اسوي شيء. بيك ناقص. انا ما اسوي شيء. روح من يمي. ما عندي شيء. بديت. ما عندي شيء بديت. ما عندي شيء بديت. ما عندي شيء بداية. انت لا حرام عليك، الكاميرا صارت فيها ثلج. شنو حجيب لك خس. وقف وقف. هذا احلى شوي. شرفكم بس وينه وينه؟ الله يساعدك عمو. والله قاعد علينا الثلج. هاي بس عبد الله بحياتك ما مسوي رجل ثلجي، طبعا احنا ابد بحياتنا ما مسوي رجل ثلجي. لا خطيه لا تضربي. والله خوش راس مسوي له. هذا الراس يعجبني اخليه راس عبد الله. هاي يا تربه يا تربه. وانا باك. يوك باك ما دام. هدي هدي هدي. طبعا الرجل الثلجي عبد الله سواه خرافي، خنفشاري، والموبايل ما ادري ايش صار بيه، ما اعرف انا وين وقف التصوير، ما ادري بيه لانه من الثلج، وخليته براس عبد الله الرجل الثلجي. صورة انام عليها. ها؟ طقيني صورة وانا انام. حبايب ما تنسون الاشتراك والدعم بالقناة، واللي يشوفنا اول مرة فعل الجرس يلا ويشترك ونورونا حبايب. هذا حيرطاخ براسه عزة والله كبيرة، والله توجع. طبعا شوفوا حبايب توجع. منى ندمك بويا مانيك مسل. طقيني صورة. مانيك مسل. طقيني صورة. ده صور. ده صور. طلعت صورة علينا. يلا يصير طق لك صورة. يلا حبايب مع السلامة.